بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يخبرونك بأنه من سار على الدرب وصل، لكن لا أحد يخبرك ما هي القصة. القصة أنه من سار على الدرب تعثر وسقط، تألم ونهض، خذل، أتته لحظات يأس فحارب، ثم مشى بالعزيمة وركض حتى وصل. بالبداية أحب أعرفكم عن نفسي. أنا أم حنين، طالبة خارجي دفعة 2025، تاركة الدراسة صار لي 20 سنة، أم ل4 أطفال من ضمنهم ولد مصاب بالتوحد. وأصغر أولادي من بديت أدرس كانوا بصف أول ابتدائي، فكان يحتاج مني متابعة كثيرة، فالحمد لله استطعت أن أوفق بين دراستي وابني، والحمد لله خلصنا السادس على خير. طبعا هذا الفيديو حبيت أعمله لأن أنا من بديت أدرس تمنيت أنه أكو مثل هذا الفيديو، أنه أكو طالبة خارجي تنصحني هاي النصائح وتقول الأخطاء اللي وقعت بيها حتى أنا لا أعملها، لأن طلاب المدارس يختلفون عن طلاب الخارجي. طلاب الخارجي هم يختلفون من شخص إلى شخص، اللي تارك 5 سنين ما مثل اللي تارك 10 سنين، واللي تارك 15 سنة ما مثل اللي تارك 20 سنة. فكنت بحاجة أحد تارك الدراسة كثير ينصحني ويذكر لي الأخطاء اللي هو وقع بيها حتى لا أنا أقع بيها، وينصحني على الشغلات الصح حتى أعملها أنا، حتى بإذن الله تستفادوا منه، وإن شاء الله يكون هذا الفيديو مصدر لكم بدراستكم حتى تنتبهون الأشياء اللي أنا غلطت بيها لا تعملوها أنتم. بالبداية أحب أشوفكم هذه الدفاتر، هاي ما شعلتوها. أنا فترة المراجعة للفيزاري، للامتحان الفيزاري الدور الأول والدور الثاني، كنت أستخدم الورقة الA4 على هذا البورد، وفترة التمهيدي لا كنت أستخدم هذه الدفاتر كمسودات أمتحن بيها نفسي وأكتب بهذا الشكل. فهذه الدفاتر كلها من وقت التمهيدي، كلها خلصتوهم في وقت التمهيدي فما شعلتوهم، بس الورقة الA4 شعلتونه لأن كانوا بينتفون أدعية وآيات قرآنية فلازم نشعلهم، وهسه هذول هم بيهم أدعية وآيات قرآنية فلازم أشعلهم. هذه القصاصات كنت معلقتها على حائطوني. هذه قوانين الرياضيات، ساين والكوساين، وهاي أدعية، وهاي هم قوانين ساين والكوساين، وهاي الأدعية هم كنت بخليتها هون على الحائط، فمحتفظة بيهم، هذول راح أخليهم ذكرى. نبدأ بأول مادة اللي هي مادة الإسلامية. قبل ما نبدأ بأول مادة أحب أقول لكم إنه أقوى سبب خلاني أخطأ وخلاني ما أطلع أحسن ما عندي اللي هو الخوف. الخوف يضيع عليكم كثير شغلات حلوة، يضيع عليكم درجات، يضيع عليكم نجاح بمعدل أنتم تتمنونه. فانتبهوا من الخوف، لا تخافون. أكو خوف طبيعي وأكو خوف ما طبيعي. أنا صار عندي خوف ما طبيعي، وخوف لا ما أطلع معدل أبد. لا تخلون المعدل شيء قدامكم إنه أنا لازم أطلع معدل على مود أحد. خلوا المعدل على مودكم أنتم، وخلوا إنه أنتم تدرسون وتسعون والنتيجة على رب العالمين. فترة الدراسة لا تتوقعون إنه كثير ناس راح تشجعكم وتسندكم. السند الحقيقي والوحيد هو الله سبحانه وتعالى. بالعكس راح تبين لكم معادن الناس، راح تشوفون أشكال والوان من الناس القريبين منكم والحواليكم ما تعرفون، تشوفون بصورة أنتم ما تعرفون بيها. قليل اللي راح يقف معاكم، كونوا على ثقة بهذا الشيء. فتوكلوا على الله وخلوا بس الله سبحانه وتعالى هو السند. لا تعتمدون لا على تحفيز ولا على انه هذا يدعمني ويساندني وهاي، لا، انتم خلوا نفسكم، خلوا رب العالمين سند لكم وانتم ثم انتم، وتوكلوا على الله. والمعدل لا تخلون يدمركم. انتم اسعوا واجتهدوا، ولا تخلون الهدف قدامكم بس النجاح. خلوا هدفكم التفوق، لأن اللي يريد ينجح لو ينجح لو ما ينجح، واللي يريد يتفوق فهو راح ينجح. أكو مقولة حلوة تقول
إذا أردت أن تصل إلى النجوم فاسعى إلى القمر. فأنتم اسعوا للشيء العالي، بس بنفس الوقت لا تخلون شغلة الخوف ما أطلع معدل يقضي عليكم. توكلوا على الله وادرسوا. نبدأ بأول شيء الإسلامية. عندي الإسلامية أنا درستوها على الكتاب على أستاذ محمد الجنائي. كنت أشر معاني كل الأسئلة الوزارية، أشر على الكتاب. كل محاضرة أو محاضرتين أخذهم كنت وراها، إذا عندي وقت بنفس اليوم أراجعهم وأحفظ السور الحفظ والشرح والمعاني. إذا ما عندي وقت ثاني يوم قبل ما أبدأ جدول اليوم الجديد كنت أحفظ وأدرس. تمام. الغلط اللي وقعتوا بينهم أبد لا تاخذون محاضرتين إذا ما أنتم مكملين المحاضرة الأولى، مكمليها درس ومراجعة وامتحان. أفضل شيء تمتحنون نفسكم بعد كل محاضرة، وبعد ما تخلصون كل وحدة تمتحنون بيها امتحان فصلي، ومن تخلصون الكتاب تمتحنون امتحان شامل. ضروري الامتحان الشامل. الامتحان الشامل راح يقوي ثقتكم بنفسكم وراح يخليكم تطلعون درجات عالية. فترة المراجعة راجعتوا على الأسئلة الوزارية للأستاذ خالد الحيالي، ملزمة مال الأسئلة الوزارية مع خالد الحيالي كلش تفيد، وامتحنتوا بهذا الشكل شوامل. الإسلامية هي المادة اللي امتحنتوا فيها شوامل وامتحان فصلي يعني كل وحدة. الحمد لله بالامتحان التمهيدي كانت درجتي 82 وبالامتحان الوزاري كانت درجتي 98، لأن مثل ما قلت لكم السبب اللي خلاني بعد الله سبحانه وتعالى طلع هذه الدرجة إنه هي كنت امتحن امتحانات فصلية وامتحانات شوامل. نجي ثاني مادة اللي هي مادة القواعد أو العربي. طبعا مادة القواعد أو العربي أنا تعبت بها كثير، تعبت إنه ألقي مدرس أنا أفتهم علينا. درست على كثير مدرسين مشهورين، ضيعت وقت كثير بهذا الشيء. هذا الدفتر كان على عدة مدرسين بس خليتونه لأن أنا تعبت بينه وكتبت بينه كثير شغلات. الدفتر الحقيقي اللي فادني اللي هو هذا الدفتر فترة المراجعة. قبل فترة المراجعة بأيام قليلة عرفت الأستاذ اللي هو بعد الفضل اللي هو بعد رب العالمين إنه أطلع بينه بالقواعد درجة يعني عالية، اللي هو أستاذ أحمد ناظم الجبوري. أستاذ منطي المادة حقه بوقت جدا قليل، ويخليكم يعني بعد الله سبحانه وتعالى إنه من تدرسون عليه وتعملون هذا دفتر القواعد تحلون أي سؤال وزاري. كل قاعدة كل موضوع تعملوا له دفتر، يعني العفو تكتبونه بالدفتر. والقواعد بعد كل موضوع تاخذونه تحلون التمارين ماله. هذه قبل الامتحان. فترة المراجعة درستوا مثل ما قلت لكم على هذا الدفتر، وكل موضوع أخلصه أمتحن وزارياته قدر الإمكان، يعني ما كل الوزاريات بس أحاول أمتحن أشقد عندي وقت أمتحن وزاريات. وزاريات على هذه الوزاريات كانت يعني مجانية PDF مع الأستاذ حسين الغريب. الأدب، نجي على الأدب يعني أكثر شيء كان الحمد لله سهل بالنسبة لي. ليش؟ لأن أنا درست الأدب بطريقة يعني حسيتها حلوة، اللي هي طريقة إنه أكو كتاب موجود باليوتيوب اسمه كتاب الأدب الصوتي، جزء أول وجزء ثاني. كنت من أنا وعد أشتغل بالبيت أحط السماعة بإذني وأسمع على السماع. تعرفون شلون فادني هذا؟ فادني بشكل ما طبيعي. يعني كثير من الأسئلة جت أنا امتحنت الإسلامية دور أول والقواعد دور أول. من جت الأسئلة أنا أتذكر على السماع وأكتب الجواب. كلش فادني هذا الشيء. ودرسته على ملزمة الواضح والمضمون. ملزمة الواضح والمضمون كلش مفيدة وتفيدكم وتوفر لكم كثير وقت وشاملة، يعني ما يحتاج تدرسون على الكتاب. وبعد كل موضوع الأفضل تاخذون وزاريات، وإذا ما أخذتم وزاريات وفترة المراجعة ضروري تطلعون على الوزاريات. هذه الوزاريات الأدب الخالد الحيالي تجي مع ملزمة الإسلامية. طبعا أنا مستنسختها ومقسمتها بهذا الشكل. طبعا ما ذكرت لكم درجتي بالتمهيدي بالقواعد كانت 58 بالتمهيدي. بالوزاري كانت درجتي 88 الحمد لله. نجي على الإنجليزي.
الإنجليزي أنا من بديت أدرس قررت أن أدرس على الملزمة. كان أستاذ عمار غالب منزل ملزمة مجانية PDF إنه عادي نستنسخها، فالصراحة استنسختوها ودرستوا على أستاذ عمار الغالب. الصراحة درست فترة علينا وفترة على غير مدرس، ضليت من مدرس على مدرس، وهذا أكبر غلط. لازم من بداية السنة تقررون على أي مدرس تدرسون. طبعا ما إنه أنا ما أقول إنه الصوت بالمدرسين، بس كل طالب ممكن يفتهم على مدرس وما يفتهم على الآخر، تمام؟ فهاي الملزمة هم كلش فادتني الصراحة، درستوا عليها مع دفتر للقواعد اللغة الإنجليزية. قبل فترة المراجعة درستوا على أستاذ سجاد العبيدي. أنصحكم تدرسون على أستاذ سجاد العبيدي. عملتوا دفتر قواعد، كل القواعد كل يونت قواعده بهذا الشكل كتبتوها. هذا الشيء خلاني يعني أكون متمكنة باللغة الإنجليزية. الحمد لله أنا هم أساسي باللغة الإنجليزية جيد جدا، لأن مثل ما تعرفون أنا تعرفوني يعني كلش أحب الحلويات والطبخ. فأنا أول ما بديت يعني أتعلم حلويات وطبخ كنت أتابع قنوات أجنبية للتعليم الطبخ والحلويات. فهذا الشيء الحمد لله خلى أساسي باللغة الإنجليزية قوي. يعني تتصورون إنه أنا بامتحان التمهيدي وامتحان الوزاري أنا الإنشاء أكتبه من عندي، ما كنت حافظة إنشاء، كنت أحفظ إنشاء من أروح على الامتحان ما موجود الإنشاء، لأن أنا ما طقت أحفظ ال10 إنشاءات أو 9 إنشاءات، كنت أحفظ مرات 4 إنشاءات. وسبحان الله بالامتحان التمهيدي وبالامتحان الوزاري هاي ال4 ما يجون، سبحان الله، أو اللي أنا مركزة عليهم هم ما يجون الصراحة. فهذا الشيء خلاني إنه أكتب من عندي، بس أراعي القواعد وأراعي الإملاء وأراعي إنه أكتب 1.5 صفحة بخط حلو، قواعد إملائية. التنقيط جدا مهم، هم علينا درجات. الخطأ الإملائي علينا 2 درجات، والخطأ القواعدي علينا 2 درجات، والباقي يعتمد على الفكرة والخط وإيش قد أنتم كاتبين، تمام؟ وأنصحكم بعد كل وحدة تخلصوها تطلعون على وزارياته على أستاذ خالد الحيالي. أنا يعني مثل ما قلت لكم ضيعت كثير وقت وما كنت بعد كل وحدة أروح على الوزاريات، فهذا أخذ مني وقت كثير. بس فترة المراجعة حاولت قدر الإمكان أن أطلع على كثير من الوزاريات، وكل حاولوا إسقاطات كل يونت تعملوه بهذا الشكل، كلش تفيدكم، خليكم تجاوبون يعني أحسن. الأدب أنا درسته فقط وزاريات، حاولوا تحلون قدر الإمكان. يعني أنا الحمد لله كنت أحل تقريبا كل يونت أحلوا أسئلة قدر الإمكان، يعني بهذا الشكل. كل يونت تحاولون تحلوا له أسئلة، كل يونت قدر الإمكان تحلون. الأدب نحن الأدب هذا بس وزاريات، أنا بس درست وزاريات الأدب، هاي وزاريات وهاي مع اليونت الأول هم إسقاطات. نجي على الإنشاءات. أنا عملت لهم دفتر بهذا الشكل، كتبته هي كل سطر وترجمته بهذا الشكل. هسه نجي على درجتي بالامتحان التمهيدي. درجتي بالامتحان التمهيدي كانت 68 بالإنجليزي، ودرجتي بالامتحان الوزاري الإنجليزي امتحنتونه الدور الأول، روحتوا على الامتحان وأجلتونه لأن كان اكو أشياء أنا ما أعرفه أحلها، فأجلتونه للدور الثاني. فبالدور الثاني الحمد لله درجتي 86. هسه نجي على الأحياء. أنا درستوه على أستاذ سالم آل منصور، درسته على الكتاب، كل موضوع هو ينطينا الأسئلة الوزارية وأنا أكتبها يمه بهذا الشكل. يعني ما اعتمدت لا ملزمة ولا وزاريات، لأن هو كان ينطينا كل الوزاريات، وكان كل محاضرة يعطينا امتحان كنت أنا أمتحن معانا. لا تغلطون غلطتي، كنت مرات أدمج محاضرتين سوا وبعدين أدرسهم سوا. هذا الشيء ما راح يوفر عليكم وقت، بالعكس هذا راح يضيع عليكم وقت وراح ياخذ من عندكم مجهود أكبر. فكل محاضرة أدرسوها كملوها، يلا تنتقلون للمحاضرة الثانية حسب جدولكم.
الرسومات هذا هم لا تقعون بغلطتي بهذا الشيء. كل رسمة تاخذوها، كل موضوع بين رسمة تاخذوها ادرسوها واحفظوها، لا تراكمون عليكم الرسومات لأخير السنة أو للتمهيدي، ادرسوها بوقتها. نجي على الفصل الخامس. الصراحة أنا ما درستونه على الكتاب، درست شوية على الكتاب وأشرته مع الأستاذ هم سالم آل منصور، بس بعدين درسته على هاي الملزمة اللي يعني ملزمة جدا مفيدة ومهمة. هم ممكن تدرسون بدون محاضرات فقط عليها، لأن هاي الملزمة هي تشرح نفسها بنفسها. وعملت دفتر كل القوانين مع الوراثة، التضريب، الرموز، فهذا الشيء كلش فادني. تمام. درجتي بالامتحان التمهيدي بالأحياء يعني أول امتحان بعد 20 سنة كانت 64. الدور الأول الخوف خلاني ما أجلته الإنجليزي، الخوف خلاني ما أروح على امتحان الأحياء اللي أنا كنت مضبطة الأحياء. يعني أنا لو كنت امتحنته والله أعلم بالدور الأول الأحياء كان جبته درجة جدا عالية، فأجلتونه للدور الثاني خوفا، فالحمد لله قدر الله وما شاء فعل خلى درجتي تجي أقل. جد درجتي 79. نجي على الطامة الكبرى الرياضيات اللي هو ضيع لي الأول والتالي. الرياضيات فترة المراجعة للدور الأول يعني ما تتخيلون أخذ من عندي شهر كامل، وهو اللي خلاني أجل الفيزياء والكيمياء للدور الثاني، مع أن أنا ما مقررة أجل للدور الثاني الصراحة. والإنجليزي صاغ الصدفة إنه أجلته، يعني ما ببالي إنه أجل، بس لأن الأسئلة كانت بها بعض الأسئلة اللي تعتبر على الطالب صعبة وجديدة، فهذا خلاني أجل. الرياضيات أنصحكم تدرسونه على الكتاب، لا تدرسونه ملازم، تعملون دفتر بالقوانين مع كل فصل بهذا الشكل. المبرهنات يوميا تدرسون مبرهنة أحسن شيء، لا تراكمون عليكم المبرهنات، هم 5 مبرهنات، حتى لو كل أسبوع مبرهنة أنت من وقت التمهيد أنتم حيفضيهم تماما. أنا درست الرياضيات على محاضرات قديمة الأستاذ حسين محمد 2019، كان أستاذ حيدر وليد كان ما منزل محاضرات جديدة لا دفعة 2024 ولا دفعة 2025، هو نزل تقريبا متأخر يعني على يعني نقول شلون على دفعة 2025 بعد ما بدت المدارس، وكان هذا الشيء يعني قليل على أيام التمهيدي، يعني صعب علي فما درستوا علينا. مع أن الصراحة أنا أتمنى لو كنت درستوا على أستاذ حيدر وليد، لأن حيدر وليد ينزل لأدنى مستوى، يعفقوا طلاب خارجي أساسا ضعيف أو هم كان عندهم أساس، بس لأن تاركين كثير سنوات دراسة فغاح أساسهم، الأساس ماكو لأن تاركين شيء طبيعي، واحد نحن بشر ننسى. خلي أحكي لكم هاي القصة اللي صارت معي يعني بشكل موجز. أول ما راح تبدون تدرسون شيء طبيعي راح تشوفون المادة صعبة عليكم، وممكن تدرسون وتتركون فترة وبعدين ترجعون للدرس، وممكن ترجعون تتركون وترجعون تدرسون، بس أبد لا تخافون، هذا الشيء طبيعي. توكلوا على الله وادرسوا. بالتمهيدي أنا ما امتحنت الرياضيات، وبالدور الأول امتحنت الرياضيات، أكو أفرع جاوبتوها كامل، أكو أفرع أجاوب عن النص، وهذا الشيء يخلي درجتي تجي جدا ناصية. طبعا ما راح أذكرها لأن أنا هاي الدرجة ما أحبها جدا، يعني ناجحة بس درجة ما زينة. فبس أرجع على البيت أنا أعرف أكمل بقية الجواب، لأن أنا غلطي إنه فترة المحاضرات الأساسية كنت أحل قليل أو ما أحل مرات مع الأستاذ، يعني بعد ما أخذ المحاضرة أراجع وأحل. الرياضيات تحب حل ورقة وقلم، كل درس تاخذينه تحلين ورقة وقلم، مثال مثالين 3، وأحسن شيء تعتمدون على الكتاب، فقط الكتاب، وفترة المراجعة وزاريات. هسه نجي على الكيمياء بالتمهيدي ما امتحنتوها، وبالدور الأول ما امتحنتوها، بالدور الثاني امتحنتوها مثل ما ذكرت لكم بسبب الرياضيات لأن أخذ مني وقت كثير. الكيمياء درستوها على الأستاذ هاشم الغرباوي، ودرستوها على الكتاب بهذا الشكل، كنت أشر مع الأستاذ وكنت عاملة دفتر أكتب بيه كل شيء.
بس هذا الشيء ضيع عليكم وقت، فالأحسن تعملون مثل ما أنا عملته بعدين، تعملون دفتر فقط للقوانين مع الكيمياء بهذا الشكل، فقط للقوانين، وتدرسون وتحلون قدر الإمكان وتطلعون على الوزاريات. أنا الصراحة وزاريات ما اطلعت على الكيمياء، وهذا الشيء يعني أذاني إنه أنا ما مطلع على الوزاريات. وفترة المراجعة ما راجعته على أستاذ هاشم الغرباوي، راجعته على مراجعات مركزة على أستاذ سجاد البخاتي، شرحه قريب على أستاذ هاشم الغرباوي، وكانت المحاضرات المدة الزمنية مالها معقولة وكميتها معقولة. بس أنا أنصحكم إن أنتم بعد ما تشوفون المحاضرات الأساسية تجون فترة المراجعة سواء للتمهيدي سواء للوزاري، أبد لا تشوفون مراجعات مركزة. هاي غلطتي هم اللي أنا أعترف بيها. راجعوا أنتم بيدكم ورقة وقلم، أنا هم كنت أراجع بورقة وقلم بس أشني بدون محاضرات مراجعة مركزة. راجعوا أنتم والكتاب، الكتاب هو صديقكم، راجعوا بالكتب، لا تعتمدون على محاضرات مراجعة مركزة. نجي على الفيزياء. الفيزياء درستوها على أستاذ حسين محمد، وكنتوا منزلة هاي كلاميات الفيزياء وأدرس عليها، لأن بالبداية أنا كنت عاملة دفتر، هذا الدفتر كنت أكتب بينه أشي يكتب الأستاذ أنا أكتبه، أشي يكتب على السبورة أكتبه. هذا الشيء أخذ مني وقت كثير ويعتبر تضييع للوقت. اعملوا دفتر مثل هذا، دفتر فقط لمسائل الفيزياء، بهذا الشكل ما راح يضيع عليكم وقت وراح تشوفون المادة أسهل بكثير. تمام؟ ولا تراكمون عليكم محاضرات وكلاميات، ولأن الفيزياء كلاميات أكثر، فكل محاضرة تاخذوها حاولوا تحفظون بوقته أو ثاني يوم قبل ما تبدون جدولكم الجديد تحفظون إيش عندكم دروس. فترة المراجعة اشتغلت هاي الملزمة العناية المركزة، راجعته على أستاذ باقر القرة، لأن كانت مراجعات أستاذ حسين محمد طويلة تقريبا 50 فيديو، كل فيديو أقل شيء ساعة ساعتين، فهذا الوقت أنا ما عندي هو. كانت مراجعة باقر القرة مراجعة وافية وشاملة ومراجعة جدا مفيدة. كان على التليجرام ينزل لنا أسئلة والحمد لله امتحن الأسئلة، يعني أنا الحمد لله امتحنت كل الأفصل. وبالامتحان التمهيدي وامتحان الدور الأول أنا ما امتحنت الفيزياء، أيضا امتحنته الدور الثاني. الصراحة كان التصحيح مع الدور الثاني تصحيح ظالم. إن شاء الله أكون فدتكم بهذا الفيديو. نصيحتي لكم يا عزيزات الطالبات الخارجي، الله يوفقكم إن شاء الله. أولا ما ضل شيء على التقديم التمهيدي وعلى الامتحانات التمهيدي. نصيحتي لكم إنه كملوا المواد كامل وضبطوها إذا تريدون معدل قبل ما تقدمون على التمهيدي، وأنصحكم إنه تمتحنون كل المواد لأن أنتم تاركين سنوات، فهذا الامتحان راح يقوي معلوماتكم ويزيد ثقتكم بنفسكم، وخاصة إذا طلعتم درجات حلوة راح تزيد ثقتكم بنفسكم، وهذا الشيء راح يبين يوم الميزاني، راح تروحون على الامتحان خوفكم أقل، راح تجيبون درجات أعلى بكثير من التمهيدي، لأن التمهيدي أبد ما كان قياس، بس التمهيدي يخليكم تصيرون أقوى. فنصيحتي لكم لا تغلطون غلطتي. أنا امتحنت 4 مواد بالتمهيدي اللي هي الإسلامية والعربي والإنجليزي والأحياء، والحمد لله هاي ال4 مواد اللي امتحنتوها هي اللي تأهلتوا بيها، ما امتحنتوا لا رياضيات ولا كيمياء ولا فيزياء. وهذا السبب اللي خلاني أنا بعد 20 سنة يعني الحمد لله صح هو أول امتحان اللي ونجحت منه، بس ما كانت الدرجة ترضيني. لا اعتراض على حكمة رب العالمين. طبعا أحب أذكر لكم شغلة أخيرة، إنه بالنسبة للجدول الدراسي اللي كان خاص بي، إنه أنا أدرس مادة علمية ومادة تحتاج حفظ بهذا الشكل. يعني مثلا أدرس رياضيات أدرس معاها أحياء، أدرس مثلا كيمياء معاها عربي بهذا الشكل. أخلي يعني باليوم تقريبا 3 مواد باليوم، ما أخلي مواد أكثر، وما أخذ أزيد من محاضرتين لكل مادة. أنا بالنسبة لي كان هذا الجدول المناسب، فكل شخص ممكن يعمل جدول يمشي عليه يوم يومين، إذا ما ارتاح له يغيره. أنا بالبداية كثير غيرت جداول، بس ما مشيته على جدول جاهز، كنت أعمل جدول خاص بي لنفسي أمشي عليه، ارتحت عليه وأكمل، ما ارتحت وأغيره. بهذا الشكل تنظمون الجدول معكم.
دائما نتوكل على رب العالمين ونبدأ درسنا. وأحسن وقت للدرس اللي هو بعد صلاة الفجر، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: بورك لأمتي في بكورها. الله يوفقكم إن شاء الله، وإن شاء الله تفرحوني بنجاحكم من التمهيدي ونجاحكم من الوزاري، وإن شاء الله المعدلات اللي ترغبون بها واللي تطمحوا له، وإن شاء الله كليات أحلامكم تدخلوها. أستودعكم الله.